خطة ال5 سنوات. عندما رفض الخميني شروط قاسم سليماني لقتل صدام حسين واحتلال بغداد. انتهت حرب الخليج الأولى بين الجمهورية العراقية وجمهورية إيران عام 1988 دون تحقيق نصر ملموس لأي منهما، وقبل إعلان وقف إطلاق النار كانت إيران قد خسرت 760 ألف قتيل عسكري من قواتها ونحو 1.5 مليون جريح، وخسر العراق 330 ألف عسكري وأكثر من 700 ألف جريح، بينما قتل نحو 1,000,000 مدني من البلدين. خلال سنوات الحرب الأخيرة أبدى الرئيس العراقي صدام حسين قبول بلاده بمبادرة وقف إطلاق النار مراراً وتكراراً، لكن القيادة الإيرانية كانت ترفض تلك المبادرات، خصيصاً بعد أن يقبلها العراق. وكان تفسير الإيرانيين لقبول العراق بوقف إطلاق النار بأن القوات العراقية منهارة ومنهمكة بفعل الصراع الطويل، مما يرجح فرضية خسارتها أمام القوات الإيرانية التي كانت تفشل في كل محاولاتها. في أغسطس من العام 1988 وضعت القيادة العسكرية الإيرانية خطة زمنية مدروسة تهدف لإسقاط نظام صدام حسين واحتلال العراق في 5 سنوات فقط. وما إن طرحت الخطة على الخميني المرشد الأعلى الإيراني حتى رفضها وأمر بوقف القتال وانتقال القوات للحالة الدفاعية بشكل فوري. فما هي تلك الخطة التي كادت أن تؤدي لشرخ واسع في القيادة الإيرانية؟ خطة السنوات ال5. كانت أوامر الخميني في مواصلة الحرب لا تقبل النقاش، والجيش المتواجد على الجبهة العراقية كان قد تعرض لعشرات الهزائم وأنهكته الخسائر، حتى أن عمليات الفرار والهرب من الخدمة الإلزامية أصبح أمرا روتينيا، ويحدث أن يهرب كل يوم مئات الجنود الإيرانيين. إلى جانب ذلك كله لم يعد الشباب الإيراني يتطوع للقتال، وقوانين التعبئة العامة لم تعد تجدي نفعا، ناهيك عن شح العتاد القتالي الذي تدمر بعضه وأعطب البعض الآخر، وما سلم منه بالكاد يمكنه تغطية خطوط التماس. وعلى الرغم من الظروف القاسية التي تمر بها القوات المسلحة الإيرانية، كان الخميني يرفض وقف إطلاق النار ويأمر بمواصلة القتال، مما دفع بقائد الحرس الثوري الإيراني حينها محسن رضائي ونائبه وقائد فيلق كرمان قاسم سليماني لرسم خطة مواصلة الحرب لمدة 5 سنوات وحسمها لصالح إيران، لكنها اشترطت عدة بنود لم يتمكن الخميني من تلبية أي منهم. تفاصيل الخطة. بحسب الوثيقة السرية التي ترجمها الصحفي والكاتب العراقي سرمد الطائي والمسربة بعد 31 عاما من انتهاء الحرب العراقية الإيرانية، فقد أعد قائد الحرس الثوري الإيراني اللواء محسن رضائي ومساعده العميد قاسم سليماني، وبالتشاور مع قيادة الأركان الإيرانية وقادة الميدان، فإن بوسعهم إسقاط نظام صدام حسين وغزو العراق كاملا خلال مدة لا تتجاوز 5 أعوام. تنقسم الخطة ل5 أجزاء زمنية، بدايتها من العام 1989 وتنتهي في العام 1993. يتم خلال العام الأول تعزيز الجبهة بالعنصر البشري وتدريبه جيدا على استخدام أسلحة جديدة. في العام الثاني يتم رفع الأعداد والعتاد على الجبهة، وفي العام الثالث يتم تعزيز القوات الجوية بطائرات مختلفة حيث العدد والنوع والمهام. خلال الأعوام الثلاثة من المفترض أن تتمكن القوات الإيرانية من استنزاف الجيش العراقي وإضعافه لأدنى مستوى، على أن يتم في العامين الأخيرين التقدم البري حتى الوصول للعاصمة العراقية بغداد وقتل أو أسر الرئيس العراقي صدام حسين ورؤوس النظام العراقي الأسبق. متطلبات الخطة. رأى القادة الإيرانيون الذين أتعبتهم الحرب والهزائم أنه لا بد من مقتضيات عسكرية جديدة تقلب موازين المواجهة، هذا لو تمكن الخميني والحكومة الإيرانية من تلبيتها، وفي حال عجزوا عن تلبية هذه المتطلبات فلا بد من وقف الأعمال القتالية والاكتفاء بحراسة الحدود الإيرانية.
وتضمنت الوثيقة التي أرسلها محسن رضائي طلباته في زيادة فرق المشاة الإيرانية على الجبهة العراقية من 60 إلى 70 فرقة وزيادة الدروع إلى 1000 دبابة. وبعد عام تتم زيادة فرق المشاة إلى 100 فرقة و1500 دبابة و70 طائرة حربية مقاتلة. بعد عام آخر يريد محسن رضائي زيادة القوات بمعدل 100 فرقة مشاة أخرى و700 دبابة أخرى و20 طائرة مقاتلة. وبعدها بعامين يريد تعزيز الجبهة ب350 فرقة مشاة و2000 دبابة و300 طائرة حربية ورفع سن الخدمة الإلزامية من سن 17 إلى 50 عاماً. كما طالب بوضع ميزانية الدولة بالكامل والمصانع والمرافق وحقول النفط والغاز تحت تصرف قيادة الحرس الثوري. رد الخميني. وصلت رسالة الحرس الثوري إلى المرشد الأعلى الخميني، وعلى الفور عقد اجتماعا مغلقا جمع رئيس الجمهورية حينها علي خامنائي ورئيس الوزراء مير حسين موسوي وعدة وزراء دولة وجنرالات من قيادة القوات المسلحة الإيرانية. وبالإجماع أقروا أن طلبات الحرس الثوري الإيراني هي طلبات تعجيزية لا تقدر إيران على تأمين نصفها حتى لا من حيث المخزون البشري ولا من حيث الإنفاق العسكري. وفور انتهاء الاجتماع أدرك الخميني أن الحرس الثوري يطمح لبسط سيطرته على الدولة، فأرسل ردا مختصرا إلى اللواء محسن رضائي وقادة الميدان قال فيه: أوقفوا الحرب فورا. وفي العام 2009 ذكر اللواء محسن رضائي وقد كان أحد المرشحين للرئاسة أنه كان يدرك حجم تلك الطلبات التي أعدها هو ومساعده قاسم سليماني، وأن الخميني وأركان الدولة لا يقدرون على تلبيتها، لكنه أراد لتلك الحرب أن تنتهي بعد أن استنفذت قدرة الجمهورية الإيرانية البشرية والعسكرية والاقتصادية. وأكد رضائي لو أن الخميني قبل بتلك الشروط جميعها وأوكل قيادة الحرب والدولة للحرس الثوري واستطاع حشد كل تلك القوات على الجبهة العراقية لكان قد تمكن من غزو العراق ومحاكمة صدام حسين في طهران بأقل من 5 سنوات. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك هل كانت طلبات الحرس الثوري منطقية؟ وهل كان العراق قويا لهذا الحد حتى تتطلب محاربته كل هذه القوات الهائلة؟ لا تنسى وضع إجابتك لنا في مكان التعليقات. نراك في الفيديو القادم.